ارتفاع السكر الصبح قبل الفطور، الأسباب والعلاج. عندما تنام تتوقف عن الأكل، فالسكر المخزون بجسمك يبدي ينطلق. من ينطلق؟ ينطلق من الكبد. الكبد هو مخزن السكر في الجسم لكل الناس، فلكي يعطيك السكر حتى للطاقة. فإذا أنت كان ناس طبيعيين ما يرتفع السكر، لأنه يقدر يتعامل ويا السكر اللي ينتجه الكبد. أما الناس اللي عندهم سكر أو مقاومة أنسولين أو قلة أنسولين، راح يجي هذا السكر الجسم ما يقدر يتعامل وياه، فلذلك يرتفع بالسكر الصبح. العلاج شنو؟ تتعشى من وقت، وشوي من العشاء تخليه لليل قبل ما تنام. إذا تلعب رياضة أفضل تلعبها المغرب، وشوية تأخر الدواء إذا عندك جرعة بالليل، وإذا ما فات تروح للطبيب يزيد الدواء. وأشكركم. الصيدلانية جنان ومثقف سكري.